حاسبهم يا لشرفين حتلبسوني بالعراق، ويوم هجمات تشن سونامي بدون تحديد هدف عراق. اكسر عظامك بالحديد وابقى حماية الارباق، لو نجا يتمنى الموت حسافة كسرت الامساك. ميليشيات عراقيين ضد امريكي بش مغارة، ايش الكورس البايخ هذا مستورد من باب الحارة. الضرب في كل مكان لو اختار الهروب يسارة، اغتيال بدون تردد ما تهنيك حتى السفارة. جسمك عادي جدا بس يدور مين يجامله، عصافير يختلقوا بيك وعند الخبرة كيف اجامعه. كل يومين ينزل جد البومات كلها مليلة، نفسي اعرف 200 مليون لحسنين وما حسامعه. عنصري متلزق شوف اخلاقك السفيهة، وانا مؤمن بالاسلام رغم الطوائف العديدة. عقيم بالفكر ساذج مو بس عقيم الذكر، تبغى فتنة داخل الساحة انه تفرق سنة وشيعة. شايفك فينك I can't see you، بنشاف بلا رحمة لا حدود، ماني شايفك فينك I can't see you، بنشاف.